نبدأ أم ننتظر الباقين؟ ننتظر. No ننتظر. برافو دارا، صرت تفهم نحوي. كيف؟ قلت no ننتظر، يعني بدك تبلش تدرس. No أعرف. كيف ما بتعرف؟ مش أنت قلت no ننتظر؟ Yes قول، but no يفهم. لكن ليش قلت no ننتظر؟ Miss لميا اسأل ننتظر، فرمي قول ننتظر، دارا قول no ننتظر، because فرمي قول ننتظر. انت عطول ضدي. No ضدي، دارا احكي no اضرب ضدي. ضدي ضدي يعني ما بتحبني. Yes حبو فرمي، but حبو ازهم. كيف؟ ازهم ازهم، قول شي ضحك تنفيذ. بيقولوا امزح تفنيس. هلا ما عرفنا منبلش يا ما مننطر. بلش. مننطر. No بلش. No ننطر. Okay no ننطر. Okay. حسنا لنبدأ. فرمي. دارا. كيف جرى؟ دارا اسمع جيدا ما سيقرأه فرمي. أنا قلت. كان الموضوع الذي طلبت منك أن تكتبه هو ما شاهدته في المسرح قبل بداية المسرحية. Yes good قبل مهرسية، because وقتو مهرسية فرمي نام. بدأت ألبس ثيابي منذ الساعة 7. لبست القميص ثم البنطلون. السروال. لا مدموزيل لميا، البنطلون. أنا ما بحياتي لبست سروال إلا وقت اللي دبكت بالمدرسة. فرمي ادبك؟ إيه إيه، كان عندنا حفلة بآخر السنة ودبكنا، ومحسوبك على دلعونة وعلى دلعونة وهدده هدده هدده. وعندها كنت لابس سروال له ليا كالخروف البلدي. فرمي عود، هيداك الشروال، السروال هو البنطلون بالفصحى. إيه. طيب القميص مزبوطة؟ مزبوطة. والجاكيت؟ السترة. مش مشكلة. كيف؟ أنا لا ألبس السترة كما تعرفين، لا ألبس إلا البنطلون. سروال. سروال وقميص الشاي. كيف هاي فرمي؟ قميص الشاي هذه بالفصحى، بالعربي الدارج تي شيرت. تابع، قل لبست ثيابي وانتهينا. لبست ثيابي وانتهينا. دارا انتهينا. Yes أعرف، قول انتهينا. تابع فرمي. لبست ثيابي وخرجت إلى الطريق أنتظر دارا، ولكن أين دارا؟ دارا أودا، رتب، حط ريحة كولونيا، ريحة good مشان مهرسية. وبعد قليل إذا بمازن وخالتي ومعلمتنا الجميلة العظيمة المهضومة الناعمة الفهيمة. فرمي بكفي صفات. تطردي علينا. فرمي تربل مش لميا. بيقولوا برطم. تابع، وصلنا على المسرح. حاضر. ثم جاء صابر. عمهلك لحظة. شو يصير؟ ما بعرف شي انه قلت صابر.